والسلام على نبيه وآله أما بعد. رئيس الحفلة المؤقر وأساتذة العظام وإخوة الكرام، أريد بهذه المناسبة السارة الميمونة أن أقدم بين أيديكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: ولد الهدى فالكائنات ضياء. أيها المستمعون الكرام، كان العرب قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم متناحرين ومتحاربين فيما بينهم، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب، يقتتلون على أمر تافه إلى أمد بعيد، ويعبدون الأصنام ويسجدون لها التي كانوا ينحتونها بأيديهم، ويقدمون التضحيات والقرابين من الإبل والغنم ومما يحبون من أموالهم. وبالجملة كانت الأمة العربية في عريقة الأوهام والتقاليد الشاعية، وكذلك كان شأن الذين يقتلون في البلاد الأخرى لا صلة لهم بالأديان السماوية والكتب الإلهية التي أنزلها الله عز وجل على رسله. وكانت الأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة يكاد لا يعرفها قائدها الأول الصالح. وكانت نظم الحكومات متشتتة غير مرتبة، يفعلون ما يشاءون، لا يميزون بين الحلال والحرام وبين الحق والباطل. فمن هذه العوامل الأساسية كانوا يواجهون الصعاب والأزمات المتنوعة، ويعانون المصائب والمشاكل المختلفة في حياتهم الاجتماعية والفردية. لم يكن فيهم أحد منهم من يصلح أعمالهم الفاسدة ويسدد أفكارهم المعوجة ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويرشدهم إلى الهداية والسعادة. أيها المستمعون الكرام، ففي ذلك الوقت العصيب الساب اقتضت حكمة الله عز وجل ومشيته أن تنقذهم من الهداية من الغباية والضلال وترشدهم إلى الهداية والسعادة. فمن أجل ذلك بعث خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله الأمين صلى الله عليه وسلم ليأخذ يد الإنسان التائهة الحائرة ويمنحها العافية والسلامة والعزة والشرافة، ويوصل سفنها الغريقة في الأمواج العاتية من الظلم والعدوان إلى شاطئ العدل والطاعة والإيمان. فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما بأمر الله الذي أنزل عليه، ويدعوهم إلى توحيد الرب ويحذرهم من عقوبات الشرك ويجادلهم بالتي هي أحسن من البراهين والحجج، صابرا على كل معاناة ومتحملا للمكروه، حتى إذا قهرت البينات ألبابهم وبهرت الآيات أبصارهم فاعتنقوا الإسلام وآمنوا بالله كما هو بصفاته، ودخل الإسلام في نفوسهم وامتزج بلحومهم ودمائهم واستقر في أعماق قلوبهم. هكذا أصبح المتحاربون متحابين وأمسى الأعداء أصدقاء، كما صورهم الله في القرآن الكريم ومن عليهم بالإسلام فقال: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. أنجال الملة الإسلامية إن أردنا الخروج والتفلت في هذا الزمان من الأزمات المتنوعة ومن الذل والهوان ومن الاستكانة والمهانة ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، وإن أردنا أن نعيش حياة الحرية الكاملة وحياة العزة والعلامة وحياة الشريفة والنجابة وحياة السعادة والنجابة، إذن لا بد لنا أن نرجع إلى الله ونتوب إلى الله توبة نصوحا ونعتصم بحبل الله المتين ونتمسك بشريعته الغراء ونعض عليها بالنواجذ.
كي تفتح علينا المنافذ من نور الإيمان وتستضيء الأمة وتقتبس النور من شريعته الغراء. لقد أجاد الشاعر فيما قال: ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزبان تبسم وثناء. أكتفي بهذه الكلمات وما علينا إلا البلاغ.